بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. فيوم عرفة يوم من أيام الله العظيمة، اختصه الله جل وعلا بفضائل وميزه بميزات على سائر أيام العام، فجعله الله سبحانه وتعالى ركن الحج الأعظم، وبه يجتمع الحجاج ويشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله فيه ويعلو فيه كلمة التوحيد، فجعله لأهل الحج حجا، وجعله لأهل الأمصار فضلا ونفلا، فشرع لأهل الأمصار أن يصوموه وأن يعظموه، لأنه يوم تنكسر فيه النفوس في الحج، فجعل لأهل الأمصار بابا من أبواب البر تنكسر فيه نفوسهم وتذل لربهم جل وعلا، وهو صيامه. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: أحتسب صيام يوم عرفة، أحتسب على الله أن يكفر به السنة التي قبله والسنة التي بعده. يوم عرفة من الأيام العشر التي أقسم الله جل وعلا بها في كتابه العزيز، فقال: والفجر وليال عشر. ويوم عرفة أقسم الله جل وعلا به بمفرده، فقال: وشاهد ومشهود، فهو اليوم المشهود، والله سبحانه وتعالى عظيم ولا يقسم إلا بعظيم جل وعلا. يوم عرفة فيه أكمل الله جل وعلا الدين وأتم به النعمة، ورضي فيه لنا الإسلام دينا، ففيه نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فيا معاشر المسلمين، صوموا هذا اليوم وعظموه، وابذلوا فيه ما تستطيعون من أعمال البر وأعمال الخير، فإنه من خير أيام الدنيا عند الله. أسأل الله جل وعلا أن يعيننا وإياكم على ذكره وشكره وحسن عبادته، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.